باهي. دونك تو باش نعملو درس ليتيراتيف القيم تاعو. دونك باش نحكيو على ستركتور ايتيراتيف ا كونديسيون داغي. دونك شفنا ستركتور ايتيراتيف كومبليت. دونك نعرفو احنا دونك عن باش نخرجو من الفالور انيسيال 1 باش نوصلو ل 10 باش نوصلو ل 100 باش دونك نعرفو لو نومبر دو ريبيتيسيون. بالنسبة للكام تاعنا هذايا باش نشوفو انو لو نومبر دو ريبيتيسيون اي انكونو دافونس. ناخذ اكزومبل باش نفهمو الموضوع. Donc, on veut connaître le mot de passe نتاع بي مثلا. دونك تنجم تعمل plusieurs essais mais ما تدخل كان ما تطلع le mot de passe. Donc c'est pour cela qu'on va écrire un programme qui permet de saisir le mot de passe. Ça باش تولي عندنا بعد on va demander à l'utilisateur de saisir le mot de passe هذا. قداش من مرة il va donner l'essai نتاعو. Donc on ne peut pas savoir d'avance. Donc, les structures itératives complètes ne peut pas plutôt تحل لنا المشكلة متاعنا. دونك الحل متاعنا ان هنا بعد ما ندخل هنا المود باس كالعادة ديما باش ندخلوا اي انفورماسيون لازمني ليغ نحب عليه هنا. دونك المود باس سميتها ام بي هنا. من بعد قلت له النوم دو سي هنا الي انكوني وقتاش باش يقص وما عادش يدخل السي نتاعو. وقت اللي السي تكون ايكال مود باس اللي قاعدين نلوجوا عليها. دونك va répéter lire essai lire essai lire essai. دونك كيما تنجم تكون من اول مره ليسي صحيحه كيما نجمو نعملو 1000 مره باش نعطيو مود باس. اون توكا لازمها تكون فيني في الاخر. دونك لازم تكون فما كونديسيون صحيحه سينو تصير بلوكاج نتاع البي سي. دونك عملت هنا في الاكزرسيس بعد ما يلقاها يكتب برافو. دونك علمنا هنا syntaxe nous répéter les instructions jusqu'à avoir une condition vérifiée. في الباسكال باش نعملو repeat les instructions until condition vérifiée. دونك باش ناخذ ابليكاسيون سامبل. دونك les deux commandes راهم عندهم حتى علاقة ببعضهم. On va saisir un entier entre 3 et 20 et on va saisir une lettre alphabétique. دونك هذه علاش عملتهم انا هذوما الجوز انستركسيون هذوما خاطر نسميو دي سيزي كونترولي. يجيو برشا في الاكزرسيسات. اش معناتها كي نطلب منا باش تدخل عدد. دونك قلنا ديما السيزي تصير اترافير ريبيتي جوسكا. دونك باش ندخل انا ان اونتي ما بين 23 نقول لير ان. ديما هذا الاكري الاولانيه جوست ميساج اكسبليكاتيف هكا. دونك الكوموند الاصلانيه ديما هي lire n jusqu'à n dans 320. دونك معناتها اليوتيليزاتور كي ندخل 30 هنا باش تعاود تصير ريبيتيسيون يعاود يطلب منه مرة أخرى خاطر ما قبلهاش ما يقبلها كان ما تكون ما بين 3 و 20. دونك شنو عملنا هنا اون كونترولي سيزي نتاع الان. علاش خدمناها بالريبيتي جوسكا خاطر ما نعرفوش السيد قداش من مرة باش يعمل اسي باش يدخل عدد صحيح. كيما ينجم ديريكت يدخل عدد صحيح كي يقرا ميساج كيما ينجم يغلط حتى يعمل فوت دو فراب يفضل يكتب مثلا هنا 20 يكتب 200. دونك البروغرام باش يعاود يعطيه لما باش يعاود يعمل سيزي واحد اخر. وبعد ناخذ جوست افيش الان ايكال. تو باش ندخلو اللتر. شنو اسكو في السي عندي شرط ولا عندنا شرط انه لازم يكون الفابيتيك خاطر الكاركتر ينجم يكون سامبول وينجم يكون شيفر. وقلنا له نحبوه ماجيسكول. دونك مادام فما في السيزي فما كونترانت نعملو سيزي كونترولي بالريبيتي جوسكا. اون فا ريبيتي لير لا لتر جوسكا ال تكون بين الا والزد ماجيسكول. دونك بعد نافيشيو التيديو نتاعنا جوست عندنا الان دو تيب اونتي ال دو تيب كاركتير. دونك الفرق ديما نذكر بين الكاركتير والشان كاركتير انه الكاركتير حاجه واحده. دونك لتر واحده شيفر واحد. بار كونتر الشان دو كاركتير هي انصومبل دو كاركتير. باش نعملو اكزرسيس تحفون كوم ان جو باش نفهم بيه اكثر
répéter. Donc le jeu هذا consiste à deviner un nombre choisi par le PC. Bien sûr نعرف le PC ينجم يدخل عدد بالكوماند alia في الالغوريثم و random في باسكال. دونك الاورديناتور مش يعطي عدد اندر دو شيفر، كي نقول دو شيفر معناتها ما بين العشرة و 99، مي المرة هذه ماناش باش نعملو لير، خاطر تعرف الاورديناتور ما يعملش لير، يعمل اليا، وبعد جور يبدا يعطي في لي زيسي نتاعو جوسكا اتاندر العدد هذاك. اشاك فوا البيسي مثلا باش يعاونك يقول لك اسكو العدد اللي هو عمل له الديفين نتاعو اكبر والا اصغر، ومن بعد نشوفوا قداش من مرة خذات باش ولينا نجمو نطلعوا العدد الصحيح. ترى نشوفوا دونك هنا خدمت انا الاكزرسيس. دونك سمينا ديفينمون، عملت اي هي كونتور باش عدلي قداش من مرة، خاطر هو طلب مني يقول قداش من سي صارت. سميت الفاريابل اللي دخلها البي سي سميتها بي سي، واللي دخلها اليوتيليزاتور سميتها اي سي. باهي نعمل راندومايز ديما تعرف في البراتيك باش راندوم متقعدش تعطي في نفس العدد. البي سي يعطى علاش 90 هذاك بليس 10 باش يعطي عدد اونتر دو شيفر. تعرفوا الفورمو فورميل نعملو راندوم دو حنا العدد لازم يكونوا بين 99 والعشرة. دونك 99 إلا 10 مع واحد تجي 90 بلس البورن انفيريور اللي هي 10. باهي ان دوكا هنا الكوموند هذه باش تعطيك عدد كومبوزي دو شيفر. باهي دونك باش نبداو نعاودو علاش انا استعملت الريبيتي، ما نعرفوش قداش من اسي لازمنا باش نجمو نطلعو العدد اللي البي سي حطو. دونك جوست انا باش نقول البي سي اذا كان ليسي نتاعي اصغر من اللي هو تخيلها، دونك لازم يافيشي لي سوبيريور معناتها يزيد يعطي عدد اكبر، سينو لازم يافيشي لي انفيريور باش انا نعرف روحي لازمني نصغر في العدد. وقتاش نقصو ونعمل ديما اي رسوا اي بلس ان نكريمونتيها، قاعدين نعدو قداش من مرة عملنا ديزيسي. وقتاش ما عادش نعملو ريبيتيون، وقت اللي وقت اللي الاسي اللي عطاها للتيليزاتور تكون ايكال العدد اللي تخيلوا البي سي. ما بعد ما نكمل الخدمة هذه باش نقول لا بون ريبونس اتاتانت ابري اي اسي، خاطر هي اي كل مرة وين اليوتيليزاتور يعطي اسي الاي ال سانكريمونت. نجربوه. دونك هنا البي سي خاطر الكوموند الاولانية هي راندوم، دونك سي البي سي عنده عدد احنا ما نعرفوش كومبوزي دو شيفر. ترى نعطيو احنا 50 نشوفوا انفيريور، دونك العدد اللي خذاه هو دونك هنا كل مرة يقول لي سي نيميرو 1 سي نيميرو 2، دونك العدد اللي خذاه هو اصغر. دونك نجربوا نعطيو عدد، دونك هنا هاكا شفتوا يقول لي سوبيريور معناتها اعطي عدد اكبر. دونك لا بون ريبونس هنا طلعتها اللي هي 40. لا بون ريبونس هي تاتانت ابري 4 اسي. تين صحة. دونك هنا شنو نجمو نحكيو نقولوا في الدرس هذا كامل. دونك وقتاش نستعملوا ريبيتي وقت نستعملوا البور. دونك ريبيتي نستعملوها دونك سي اون كوني لو نومبر دو ريبيتيسيون باش نستعملوا سي وي باش نستعملوا البوكل بور، خاطر كي نقولوا بور اي دو 1 ا 10 ولا بور اي دو 1 ان عارفين رواحنا باش نعملوا ان نومبر كوني دو ريبيتيسيون. بار كونتر كي نبداو ما نعرفوش النومبر دو ريبيتيسيون نستعملوا بوكل ريبيتي جوسكا، على خاطر هي ديكو الكونديسيون سرا فيريفي باش تقص على الخدمة وعلى ليتيراسيون نتاعها. دونك احنا عندنا سنة كان هدو بوكل ان شاء الله الدفوار يكون سهل ونفهموه.